وانت كي داير معلم؟ وانت كي داير السي عزيز؟ وبخير. وراك تعاقل اخويا، خاسر لك الدوزان. باقي لا جيتي من الطاليان اخ. oui راه جيت البارح. هاكاك جيت البارح. oui راه انا بغيت نمشي للطاليان، الطاليان راه فيه الفلوس، وكيعاودوا لي الدراري قال لي فيه فلوس كحله. حتى الطاليان ما جيت حاجه، الطاليان ما كاينه حتى حاجة صاحبي. كتقول عليك اللي قالوا الطاليان باقي فيه كاين والو. oui تسير تقولوا ترى ما كاينه حاجة بالله. الطاليان كذب عليك اللي قال لك فيه الطاليان، مات شحال هادي. راه الفلوس جابوها الاولين مول، دابا راه ما بقى فيه والو. ما يمكنش، هو كلشي كيقول لي راه فيه فلوس والطاليان راه باقا فيه العاقل، وانت كتقول لي ما فيه حتى حاجه. ويلي الدراري كلهم كيقولوا لي باقا فيه فلوس. شكون اللي قال الطاليان باقي فيه؟ راه كيضحك عليك اصاحبي. باش غتمشي دير؟ حتى الفلوس باقا هنا. نتوما راه في البنية كتصبروا فلوس كحلة. ابني فيه اش فيه البنية؟ حتى هاد مدينة الشلعه مساكن والله ما فيه حاجة والله. حتى الحرفة دليات اصاحبي، ترى ما بقى حتى حاجة والو. البلاد ماتت والحرفه دليات. صعب اصاحبي، راه ما كاينه حتى حاجه، راكم ماشيين غالطين اصاحبي. حتى البلاد هنا والله فيه الفلوس والله. نتوما صاحبي عايشين بحال القياد. اش من عايشين قياد؟ انت كتقول لي ابني فيه اش فيه البنية؟ اش غتمشي دير تما صاحبي؟ وياك نصحك، وياك تمشي للطاليان. غاضحك عليك اللي قال لك الطاليان فيه الفلوس. وانت كتبني دابا في الدار وعندك طوموبيل والفلوس، ومن شريتش؟ راه كنبنيو، راه حنا دابا كنبنيو وكنصالحو، والطوموبيل هادوك الفلوس اللي كنا خازنينهم شحال هادي، غير فلوس ورث. اييه فلوس الورث. حتى انا المعلم اللي عولتي على الطاليان، وانت والله مشيتي تما يقول لك الكريم ولا صاحبي ما تلقى ما تصير. اول شيء كيقول لك باقا فيه الفلوس، وشي كيقول لك ما بقاش. ما عرفنا كنا من نشدو، ما عرفنا شكون اللي كيكذب وما عرفنا شكون اللي كيقول الصح. انا كاع هذا صح. ولا مشيتي تما تتبيع تحت القويض، ما عقل لك حتى واحد. ما عرفت ودي عزيز، ولا ما عرفنا شكون اللي كيقول الصح وشكون اللي كيكذب. ما عرفنا انت دابا كتكذب ولا كتقول الصح. وانت ندوي معاك اصاحبي والله ما في حاجة قايمة. معليش معليش، ولا كانت مكتبه ديك البلاد راه غنمشيو لها حتى حنايا، ما مكتباش.